بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله ما شاء الله آمين ما شاء الله. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. قراءة المفسرة واضحة إن شاء الله. يا أيها النبي ما شاء الله. يا أيها النبي الله صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يا سلام يا سلام سلمنا يا سلام. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط الله كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا الله وقيل ادخلا النار مع الداخلين. معاذنا الله معاذنا الله. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون الله إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله الله جميل. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة
بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. جميل جميل ما شاء الله. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. ما شاء الله. بارك الله فيك علما وعملا وفهما واستاذ. ما شاء الله. وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. اللهم اجعلنا من القانتين. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. صل على النبي. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
جميل يا أستاذ، بارك الله في صوتك. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق